السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سوق العقارات اسكندرية شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم النهاردة عرض جديد، شاليه مميز جدا جدا بجراج خاص وحديقة خاصة وتراك كامل بطول الشاليه، مساحة 180 متر، بالتقسيط المريح حتى 24 شهر، استلام فوري وقت التعاقد وتسهيلات في السداد. عندي هنا دي واجهة الشاليه، وعندي هنا ده مدخل خاص. على يميننا هنا موجود عندي الفرندا، فرندا كبيرة ومتجلدة عندي من الطوب الفرعوني. وقصادنا هنا موجود عندي الحديقة الخاصة بالشاليه، ممتازة وجميلة جدا جدا ما شاء الله. في النهاية عندنا هنا موجود عندي شواية من الطوب الفرعوني. دي واجهة الشواية. وعندي هنا كنب من الطوب الفرعوني في الفرندا. وقصادنا هنا موجود عندي باب حديد على الشاليه زيادة امان. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. اول حاجة بتقابلني هنا عندي ريسبشن كبير ما شاء الله، متقسم عندي تقسيم قطعتين، متشطب تشطيب هادي جدا، تشطيب كلاسيك. على شمالنا هنا موجود عندي حمام الضيوف. وجنب منه مباشرة موجود عندي هنا أول غرفة نوم. متشطبة تشطيب هادي جدا. وقصادنا هنا موجود عندي مطبخ أمريكاني. المطبخ عندي هنا من الأمام، وعلى يميننا هنا موجود عندي مخزن أو دولاب مخزن. ممتاز جدا جدا ما شاء الله. المطبخ عندي هنا من الداخل. مساحته كبيرة ما شاء الله. وعندي هنا ليه باب بيطل على الحديقة الخاصة أو التراك الكامل اللي هو بطول الشاليه. عليه عندي هنا باب حديد زيادة أمان. رؤية الريسبشن عندي هنا من زاوية تانية. على يميني هنا موجود عندي صالة توزيع بتدخلني على باقي غرف النوم والحمام. قصادنا هنا موجود عندي الحمام التاني. وعلى يميننا هنا موجود عندي تاني غرفة نوم. تشطيب هادي وكلاسيك ومميز جدا جدا، وشبابيك مميزة جدا، شبابيك عندي هنا ألمونتال خامة ممتازة بيس. وقصادنا هنا موجودة عندي الغرفة التالتة. ممتاز وجميل جدا جدا ما شاء الله. وكده العرض بتاعنا يكون قد اكتمل. ونتكلم مع بعض على تفاصيل وحدتنا بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. عرضنا النهارده من قناة سول عقارات في اسكندرية شاطئ النخيل، شاليه مميز جدا بجراج خاص وحديقة خاصة وفرندة كبيرة وتراك كامل بطول الشاليه. موقع ممتاز على بعد خطوات من البحر والشارع الرئيسي والخدمات العامة والسوق التجاري داخل القرية. الشاليه بتاعنا مسجل في جمعية 6 أكتوبر للقوات المسلحة، وكامل الإعدادات كهرباء ومية. احنا عارفين بنستلم آخر فواتير كهرباء ومية بتاريخ اليوم. المساحة الإجمالية للشاليه 180 متر. السعر بالتقسيط المريح 580 ألف جنيه، بيدفع مقدم النص تعاقد واستلام فوري، والباقي بيكون على سنتين 24 شهر. ما شاء الله عرضنا كويس ومميز جدا جدا، وربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم إن شاء الله على خير في شقة جديدة وعرض جديد وعقار جديد مع قناة سول عقارات في اسكندرية شاطئ النخيل.